الله معكم أحبائي. هناك تغير مهم يحدث على الجبهة الأوكرانية، لكنه لا يظهر دائما بوضوح على خريطة السيطرة. قد تبقى خطوط القتال ثابتة نسبيا، بينما تتغير طريقة الحركة والإمداد والقتال بالكامل خلفها. مصادر أوكرانية تحدثت عن استخدام روسي يصل إلى آلاف مسيرات FPV يوميا على بعض المحاور، ولا يوجد تحقيق مستقل يؤكد هذه الأرقام، لكنها تكشف إذا كانت قريبة من الواقع حجم التحول الجاري. فالمسيرات لم تعد تستخدم فقط ضد جندي أو مركبة قرب خط التماس، بل لمحاولة جعل الطريق الخلفية نفسها جزءا من منطقة القتال. وفي الوقت نفسه تظهر معلومات عن إعادة تنظيم بعض الوحدات الروسية ونقل أفراد من تشكيلات دبابات إلى وحدات مسيرات واقتحام. فهل نشاهد مجرد زيادة في عدد الدرونات، أم أن حرب المسيرات بدأت تغير شكل الجيش نفسه؟ لنبدأ من الخريطة. من دروشكيفكا، أهمية المدينة لا ترتبط بموقعها وحده، بل بشبكة الطرق التي تربطها بالمناطق المحيطة والوحدات الموجودة على المحاور الأمامية. أي قوة تقاتل تحتاج باستمرار إلى الذخيرة والوقود والغذاء وقطع الغيار والتعزيزات، إضافة إلى إخلاء المصابين وتحريك المعدات، وهذا كله يعتمد على الطرق. بحسب الأوكران، تطلق القوات الروسية ما بين 1500 و 2000 مسيرة FPV يوميا باتجاه منطقة دروشكيفكا وطرق الإمداد المرتبطة بها، لكن هذا الرقم غير مؤكد. لكن إذا كان قريبا من الواقع، فنحن أمام محاولة لإبقاء عدد كبير من المسيرات في دورة مستمرة من الاستطلاع والبحث والهجوم، ولا تحتاج المسيرة إلى تدمير الطريق نفسه حتى تؤثر فيه. يكفي أن تجعل استخدامه أكثر تكلفة وصعوبة، وهو ما شرحته لكم بالأمس في الفيديو الخاص حول حرب السودان. يكفي أن تجعل هذا الاستخدام أكثر تكلفة وصعوبة. دققوا في الجملة، كررتها مرتين. عندما يصبح الطريق مراقبا بصورة متواصلة، تضطر المركبات إلى التحرك بصورة أكثر تشتتا وتغيير توقيت مرورها واستخدام طرق بديلة وإضافة وسائل حماية وتشويش. وقد تستخدم مركبات أصغر أو دراجات بدل الشاحنات، أي أن الطريق يظل موجودا، لكن قدرته على خدمة الجبهة تتراجع. في الحرب التقليدية كان هناك خط أمامي، ثم منطقة خلفية، ثم عمق أكثر أمانا. المسيرات جعلت الحدود بين هذه المناطق أقل وضوحا. كلما ازداد مداها وتحسنت وسائل الاستطلاع والاتصال، أصبح من الممكن استهداف مركبات ومواقع أبعد عن خط الجبهة. وهنا تظهر أهمية مسيرات FPV الموجهة عبر الألياف البصرية. المسيرات يعني سبق وقلت لكم هي هذا أفضل نوعا ما، لا يمكن التشويش عليها بسهولة. وهو ما قلته لكم في وقت سابق، الخطوط الإمداد هي شريان حياة، والضغط بالمسيرات على شريان الحياة يجعل الأمر صعبا. وما قلت لكم أيضا أن هذه الحرب تختلف عن الحرب التقليدية. عليكم النظر إلى صعوبات الجبهة حتى تتمكنوا من فهم ما الذي يجري على الأرض وصعوبة الحركة فيها للطرفين طبعا. وفيما يتعلق بدوبروبيليا، فبحسب الأوكراني أيضا تستخدم القوات الروسية نحو 1200 مسيرة FPV يوميا على هذا المحور ومحيطه. ومرة أخرى الرقم غير متحقق منه بشكل دقيق، لكن أهمية هذا الضغط ترتبط بطبيعة المعركة واقتراب العمليات من شبكة الطرق والمناطق الخلفية. فالقوة الموجودة في الموقع الأمامي تستطيع الاستمرار في القتال طالما تصل إليها الذخيرة والإمدادات والتعزيزات. أما عندما تصبح الطرق تحت المراقبة والضرب بصورة متكررة، فإن المشكلة تبدأ قبل وصول القوات إلى الخندق. ولكم أن تتخيلوا أيضا كم يستخدم الأوكران من المسيرات في الجهة المقابلة للضغط على القوات الروسية. هذا أيضا يجعل عملية التقدم ليست بالسهلة أيضا. وفيما يتعلق بموضوع ما ظهر من حديث عن تفكيك كتائب دبابات داخل وحدتين لدى الجيش الروسي ونقل جزء من أفرادها إلى تشكيلات المسيرات وجزء آخر إلى وحدات الاقتحام، لا يمكن تأكيد هذه المعلومات، لكن إذا تأكدت فهي تعني أن التغيير لم يعد يقتصر على نوع السلاح،
بل وصل إلى توزيع القوى البشرية داخل الوحدات، وهذا لا يعني انتهاء دور الدبابة، فهي ما تزال توفر الحماية والقوة النارية ودعم المشاة، لكن البيئة التي تعمل فيها تغيرت. المسيرات تستطيع كشف الحركة ثم نقل الإحداثيات، أو يمكن قول إلى وسائل نيران أخرى والتعامل معها. لذلك أصبح السؤال الحقيقي ليس هل نحتاج إلى الدبابة أم المسيرة، بل كيف تستطيع الدبابة العمل في سماء مليئة بالمسيرات. في الخلاصة، أرقام 1500 أو 2000 مسيرة تبقى أرقاما أوكرانية وغير مؤكدة، لكن الاتجاه الذي تشير إليه يستحق الانتباه. والدبابة لم تختفي والمشاة ما زالوا في قلب المعركة، لكن جميع هذه العناصر أصبحت مضطرة للعمل داخل بيئة جديدة تراقبها آلاف العيون الصغيرة من الجو، وقد لا تتغير خريطة السيطرة سريعا بينما تتغير تحتها طبيعة المعركة بالكامل. أحبائي، أتمنى أن يكون الفيديو قد أعطى صورة أوضح حول ما يجري في الجبهات. أتمنى أن تشاركوه ليستفيد الأصدقاء منه، وأتمنى دعم القناة بشكل مستمر. يمكنكم الدعم المادي عبر الضغط على زر الانضمام أسفل الفيديو للانضمام إلى مجموعة القناة على اليوتيوب عبر الدعم المادي في هذه الطريقة، والطريقة الأخرى هي الضغط على زر شكرا أيضا موجود أسفل فيديو اليوتيوب. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.